السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ لا دي مش تورتة، دي كيكة. اه والله كيكة تفاح. تعالوا انا اقول لكم بتتعمل ازاي، سهلة جدا جدا جدا. تعالوا. ممكن تعمليها بأي فاكهة، مش شرط يعني كيكة تفاح. يعني مش شرط التفاح، أي فاكهة بس تستحمل النار. بصوا عاملة ازاي. بصوا عالية وهشة وجميلة، بصوا طرية وهشة ازاي. تعالوا انا اقول لكم بتتعمل ازاي، سهلة قوي قوي قوي. معانا بيضتين كده حلوين، عليهم حبة فانيليا. انا بقى هفضل راح اتمخطر كده كتير لان انا ما جبتش حاجتي كلها مره واحده. معانا كوبايه سكر اهو، ومعانا نص كوبايه زيت. بص الخلاط راح جاي يجيب الحاجه بس أنا ناسيه خالص، مش واخده بالي. عماله اعبي في الدقيق وسايبه الخلاط شغال مع نفسه اهو كده. نخلت الكوبايه ودي كوبايه تانية، هما كوبايتين دقيق نخلتهم. طبعا بيكنج باودر ورشه ملح، وهننزل بالخليط عليها ونقلب كويس جدا. اوي قلبي جامد، حلو الكلام، كلام جميل. هنركنه ونروح بقى نعمل الكراميل. معانا كوبايه سكر ونحط عليه ربع كوبايه ميه، تفضلي واقفه جنبه اوعي تتحركي. ما تقلبيهوش الا لما يبتدي يعمل لون من الجناب. عمل لون من الجناب جميل جدا. معانا بقى معلقتين زبده، هنروح مش هينفع سمنه. اهو بصوا تمام كده خلاص. اول ما تحطي الزبده تقفلي على طول. طبعا احنا كنا مقطعين تفاح كده طرنشات، ورحنا نازلين بيه. ايوه، رصيه في الارضيه على طول في ساعتها كده. ولازم صينيه المونيا عشان ما يتحرقش منك، يعني عشان ما يشيطش منك. اهو بصي برص التفاح كله ما اخليش. طبعا بقى يا جماعه واقفين، بصوا رحت ايه ماسكه اما اقلبهم تاني. هفضل رايحه جايه كده كتير عشان كنت عايزه اجيب لي سباتولا. كده خلاص اهو. دب الصينيه جامد وندخلها الفرن درجه حراره في الوسط. كنت بجيب بقى الخل عشان اوريكم على درجه ايه اللي هو طبعا فرن متوسط الحراره زي ما احنا عارفين. لازم نقلبها وهي سخنه، ما ينفعش تستني عليها عشان الكراميل هي دي بقى الكيكه المقلوبه اللي بتتقلب في ساعتها. بصوا في ثواني لازم تقلبيها في ساعتها. سمي الله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. واو. بصوا فظيعة ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بصوا بقى هتقع مني. بص المنظر، بصوا الحركة دي مش أي حد يعملها. مش أي حد يعمل الحركة دي. وقعت على طول مني. بص أنا بوريكم إنها طرية إزاي، الكراميل طري اوعي ما تخافيش مش هيبقى ناشف لأن إحنا حطينا له زبدة. أهو بصي، خيبة بعيد عنك. الحركة طلعت شديدة عليا شوية. أهو ندوق ندوق بقى ندوق. تحفة، بصي طرية وهشة إزاي. حلوة جدا ما شاء الله لا قوة الا بالله. طعمها حلو قوي وهشة، مش مسكرة قوي. اهو هسيب لك المقادير في صندوق الوصف، عشان انا كنت مسرعة الفيديو ممكن ما تكونيش خدتي بالك، فهسيب لك المقادير بتاعته في صندوق الوصف. اهي بصي من احلى الكيكات والله، حلوة جدا. ممكن تعمليها لو في اناناس، بلاش الموز مش هيتحمل النار يعني. بصي جميلة جدا جدا جدا، من احلى ما يكون. كراميل مديها طعم وطرية وهشة، تحفة بصراحة. ألف هنا وشفا على اللي ياكل يا رب. جربيها ومش هتندمي والله على رأي نونا. اوعي تنسي تحطي لايك. لو انت مش مشتركة في القناة اشتركي وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بصي بوريكي، بصي عاملة ازاي. بصي الحركة دي. بحبكم في الله، تركتكم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.